ازيك حبايبي، عاملين ايه؟ رب تكونوا بخير. النهارده عملنا كريم كراميل خطير تحفه. تعالوا نشوف الطريقه والمقادير وازاي طلع معنا بالجمال ده. بس قبل ما نبدا الفيديو يا ريت تحطوا لي كومنت حلو زيكم وشير الفيديو يوصل لاكبر عدد عشان القناه تفضل مستمره. تعالوا نشوف مقادير الكريم كراميل مع بعض. هنعمله زي انا جايباه جاهز، هعمله جاهز. فده علبه كريم كراميل بيبقى فيها الكيس بتاع الكريم كراميل وفيها الكريم كراميل لوحده. ده هنخليه دلوقتي وهنحط ده. انا هنا معايا لكل كيس زي كده ليه كوبايتين لبن، يعني ده كيلو لبن. الكيلو لبن بيبقى 4 كوبايات بالمج ده. يبقى كل كيس كريم كراميل ليه كوبايتين لبن كبار. انا جايبه كيسين فعشان كده حاطه 4 كوبايات لبن، يعني كيلو لبن ده. الكيلو بيبقى 4 كوبايات. لازم تغلوا اللبن كويس يا بنات. لو انتوا جايبينه لبن سايب، لبن مبستر عادي علب بيبقى مغلي وجاهز. لكن لو لبن سايل تغلوه في الاول، بعد كده يبرد وبعد كده تعمل الخطوه اللي انا بعملها. لكل كوبايه لبن احنا حاطين 4 كوبايات، يعني هحط لكل كوبايه معلقه سكر. هحط 4 معالق سكر كبار يعني. بس حابينه سكر تضيفوه، لو انتوا عايزين سكر تاني حطوا براحتكم على حسب التحليه. هسيبه على النار لغايه ما قوامه يتقل حاجه بسيطه، او مش بيتقل كتير زي النشا، بيتقل حاجه بسيطه. هوريهولكم. هفضل اقلب فيه لغايه ما لون اللبن بتاعي يتغير، وبعد كده ارجع معاكم نشوف هنعمل ايه تاني. هيا يا بنات، بعد ما عملناه بصوا يبقى قوامه كده، يعني بيبقى تقيل بس مش تقيل قوي، اتقل مننا ساعه ما حطيته على طول يعني. بصوا بيبقى قوامه كده. نسيبه يهدى شويه، يعني اول ما طفيت عليه البوتاجاز سبته برد، مش برد يعني دفي دفيان. وحطيت وزعت الكراميل في الكوبايات بتاعتي. توزعها في الكوبايات او في الاطباق اللي هتحطيها، وبعد كده تحطي الكريم كراميل. بس لازم يبقى دافي دفيان، ما يبقاش سخن يا بنات، علشان لو سخن الكراميل اللي تحت ده هيطلع لفوق اول ما هتحطيه، هيسيحه ويطلع لفوق. لكن هو كده هرجع تحت. هملاهم كلهم بعد كده ارجع معاهم. هي يا بنات بعد ما حطيت في الكوبايات بتاعتي بصوا، شايفين حجم الكوبايه والكراميل من تحت، علشان الكريم كراميل دافي دافيان، ما نحطوش وهو سخن، عشان لو حطيناه وهو سخن الكراميل اللي تحت ده يطلع لفوق. ماشي، هنسيبه يهدى شويه، ما ندخلوش التلاجة دلوقتي. سيبه يهدى شويه بعد كده ندخله التلاجة، وبعد كده هقدمه وهوريهولكم. جمع معايا 9 كوبايات بالحجم ده، الكباب الصغيره خالص انا اللي عاملاها. 9 كوبايات الكيسين اللي احنا عملناهم. هسيبه في التلاجة وبعد كده اقدمهولك. ايه يا بنات، الكراميل لما تجمد معايا بيجي المنظر ده. ممكن تخلوه ليلة كاملة. ماشي، حطها كده. بصوا شكلها، الكراميل اللي نازل عليها شايفين شكلها تحفة خطير. هجيب لكم طبق غردة علشان اوريها لكم. بصوا شكلها بجد لذيذ. ثانية اجيب طبق غردة. جبت طبق تاني غير الطبق ده علشان تبان فيه يا بنات. بصوا حطها كده. شايفين منظرها لذيذ خطيرة، والصوص الكراميل نازل كده تحفة. شايفين يا بنات خطيرة. اتمنى تجربوا، اتمنى تشتركوا في قناتي على اليوتيوب، واتمنى اكون ضيفه خفيفه عليكم وفدتكم بحاجه بسيطه. عملنا الكراميل الجاهز، لو حد عايزه بطريقه البيض الكريم كراميل اعملهم لكم، اكتبوا لي. بصوا خطير تحفه. جربوا يا بنات بالطريقه دي. يا ريت تكتبوا لي كومنتات حلوه زيكم واشتركوا في القناه عشان القناه تكبر بكم. باي يا حبايبي.